البرنامج يوميا كنجري باش ننشر السلام والامن والاطمئنان بين الفنانين. اللي مخاصم نصالحوه، واللي مصالح نخاصموه، واللي ما عنده فيل ونزيدوه فيله. ضيفه هذه الحلقة النجمة كليلة بونعيلات، غادي نفطروا معاها اليوم وغادي نشوفوا اشنو تحت راسها ونقرقبوا معاها الناب. فاصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيفه وكيعلموها باش تحضر معنا البرنامج رمضان شو، talk خفيف ظريف اللي فيه كيشارك مراد الفطور مع الجمهور. ومن خلال هذا البرنامج كيطلب من الضيفه يوهموا الناس انهم صايمين واخا هما مصورين البرنامج قبل رمضان. الضيفه كتجي ما عليها ما بها باش تحضر في برنامج شو، ولكن اللي ما عارفاش هو ان مراد شو، ولكن اللي ما عارفاش هو ان مراد غيطلع عليها في كل فاصل من فواصل البرنامج وفكيها يا من وحلتيها. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج رمضان شو. رمضان شو كيستضيف اليوم نجمة التلفزيون المغربي كليلة بونعيلات. مرحبا بك. كليلة، مرحبا بك. بارك الله فيك. عفاك coupe دابا الفكرة ديال البرنامج. دابا حنا قبل الفطور، واحد قسمين قبل الفطور غنبقاو ندردشوا شي شوية، كيأذن الاذان ومن بعد كنبداو نفطروا. Voilà. 3 2 1. اي انت من الفنانات المغربيات اللي قليله الظهور، علاش؟ حاسه براسك شوية؟ لا؟ لا بالعكس، انا ما تنبغيش نبقى نبان بزاف في مواقع التواصل باش نبدا نهضر غير على التفاهة. شنو مازال معنا كليلة بونعيلات، فاصل ونواصل. انت ديك التفاهة شوية غيهجموا عليك؟ لا؟ لا، حيت كاين ناس تافهين. انت نفعتك الوسيطة في شوف، انا كنبان لك ما كنخرجش من التلفازه باش تقول لي نفعتك الوساطة. انا راه كنخدم مرة في عامين، مرة في 3 سنين، شنو بان لك فيها الوساطة في هذا الشيء هذا؟ لا، وقيلا انت راه كتبان اكثر مني في la télévision. انت عندك الوساطة؟ انت شكون اللي جابك هنا؟ انت يلا. انا؟ Coupe coupe عافاك coupe. دخلنا في هذا الشيء، اسمحي لي. وعادي، سؤال كتسولني كنسولك، شنو فيها انا مشكل؟ اللي كنسول ماشي انت، حشومه عليك. يلا يا سيدي واخا، وانت بغيتي تطيح بيا؟ لا، حيت هذه معيقه شوية، بغيتي تطيحي بيا، بغيتي تبيني. والله ما بغيت نطيح بك. واسمحي لي. غير جاتني في الهضرة وصافي. عفاك نحيدو هادشي؟ حيدو لي، خليو غير ديالي، ماشي مشكل. لا لا اخويا انا كنسمع. وصافي يا صاحبي، صافي كنسمع. راه هي اللي خرجت على الموضوع، شنو هو؟ ولا خصو يحيد هادشي؟ سبحان الله، ما عرفتكش داير بحال هكذا. الا ما احترمتينيش انا احترم هاد الناس هادو اللي كاينين هنا. لا حول ولا قوة الا بالله. واش انت كتمثل الفنان؟ دخلنا عليك بالله. انت غير فضوليه حيت كندوي انا مع المخرج. وشغلك هذاك؟ واخا واخا صافي صافي واخا، ما فهمتش انا هادو منين كيطيحوا. البلاصة اللي طحتي منها طحنا منها حنا كاملين. وانا كنعتبرك بالنسبة لي انا فنانة déjà طايحة. كتسحب هاد الكلمة هادي، هادي كيخصك تسحبها، ما غاديش نقبلها منك. كتسمع؟ هادي خصك تسحبها. واخا واخا. واش غادي نبقاو دابا بحال هكذا؟ ما فهمتش. 3 2 1. اي عفاك غير باني شوية ضحكه باش ما نبانوش كنا مخاصمين. ما تنعرفش ننافق، غادي نخرج داكشي اللي انا باين عليا. انا راه ماشي fan ديالك بعدا وفرضوك في هذا البرنامج، انا راه غير بز مني جايبك. وانت مالك؟ انت مول البرنامج، انت راه مقدم. شنو بغيتي دابا؟ واش كيفاش؟ وشنو بغيتي؟ راه انا هو كلشي. لا ماشي انت هو كلشي، كاين أجي مخرج، وقدم. كاين طاقم، كاين لا وانت دابا نقدموا نقصروا كيفاش؟ واخا سيدي انا غادي نقصر، يلاه زيد. كيفاش نقصروا؟ حنا جايين نقصروا، راه جايين نفطروا. وزعما غادي نجاوبك على قد السؤال ديالك بكلمه كلمة. D'accord يلا. يلا. 3 2 1. اي عندي dossier ديال كليلة بونعيلات غادي نكشفوا اليوم، ولكن قبل ما نكشفوه خصنا بعدا نفطروا. وتكون معنا ضيفه. ضيفه هذه الحلقة هي الفنانة المتالقه نجمه التلفزيون فاتي جمالي. كليلة بونعيلات فنانة مغربية. غادي تعرفنا على بعضياتنا. والله الا. تفضلي. Ça va؟ الحمد لله، لاباس ربي يخليك. مرحبا بك. ربي يخليك. انا بغيت نجمعكم وبغينا نفطروا جميع. كليلة بونعيلات وانت انسانه صادقة، وكي جاوك الاغاني ديال فاتي جمالي بلا نفاق. مزيانين وعندها الناس متتبعين ديالها. علاش كذابه؟ عاد قلتي لي التفاهة. كنهضر على التفاهة، ولكن انا ما هضرتش على فاتي، كنهضر على التفاهة اللي كاينه في مواقع التواصل الاجتماعي. وكاينه التفاهة اللي كتشوه بالصورة ديال الفن ديالنا، لان ما تفعله فاتي جمالي انا اعتبره. مراد، جيت عندك ضيفه غادي تحترمني ولا غادي نوض نمشي في حالي؟ وحده من الجوج. Coupe coupe. قلة الادب ما عندي ما ندير بها. ما تقولش لي عافاك قليل الادب، الله يرحم باك. ما تهزش عليا ايديك. ما تغوتش عليها، ما عندكش الحق. عافاك ما كنهضرش معاك. لا ما تغوتش عليها. دابا انت واش واش انت هو ما عرفتش شكون في هذا البرنامج هذا؟ راه غير حشمانين على وجه المخرج، على وجه بزاف الناس. اما راه غنوضوا غنجمعوا حوايجنا وغنمشيو بحالنا، راه ما حشمانيش على وجهك. دابا انت غير فضوليه، انا لا ما كندوي معاها فضوليش. هي. لا ما تهضرش معاها بديك الطريقه. يلا انت مع جلسه السيدة بقيتي عليها انت يا فاشلة كتشري، مالك على هذا الشيء هذا؟ لا هضرتي بزاف، راه انت وليتي مولات البرنامج. حيت انت ما محكمش في البرنامج ديالك، كنتي محكم فيه وكتحترم الضيوف ديالك، ما غاديش نهضروا معاك كاع بهذه الطريقة هذه. ما عمرني دابست مع شي حد في شي برنامج. اوف، استغفر الله العظيم يا رب. بزاف هادشي عند غير والله. وكمل اسيدي، غير كمل. انا جيت حيت قلتي لي كليلة كاينه، point final، ما جايش حتى على وجهك. ما قلتيش لي انت ندوز انا قبل منها. ومن بعد يلا كاع ومن بعد. قلت لها كليلة بن عيلات، قالت لي ندوز قبل منها. علاش تسبقها وانا الضيف المفاجاة؟ تكون هي الضيفه المفاجاة وها هي قدامي. قلتيها لي يا فاتي ولا؟ انت اكبر مخلويد شفتو في حياتي. ما تقوليش الله ما يحبك مخلويد. نحترمش. يا ودي كملوا لنا هاد الحلقة، نمشيو بحالنا نكملوا هاد الشيء هذا. حنا بديناها بعدا باش نكملوها. وسيدي بداها كملها، ما تستفزش. سولي لا غتسول شنو غتسول، داكشي ديالك نمشيو بحالنا. دوز للفقرة اللي غناكلو فيها ولا شنو. راه ما انت مني دخلتي وانت كتنكري، ما عجبك حتى شي حاجة فيا. لا أنا درت الحمد فيك. لله جاية فرحانة، انت اللي ما عجبنيش في هاد الشيء هذا. شوف صبرنا حتى عيينا، احترمنا حتى عيينا، انت غير كتشعل الكاميرا كتولي واحد الوجه ديال اللطافه، تفضلوا فطروا هادي، غير كتطفى الكاميرا كيبان الوجه الحقيقي ديالك. عندها الحق. المهم. دخلي سوق راسك. ما الله تدخلش يحفظك. سوق راسي دخلي سوق وما راسك. تغوتش عليا. الحماق هذا والله الا الحماق، الا بقينا معاك راه حنا اللي حمقين، الا بقينا مكملين معاك هذا البرنامج هذا. بساله كي دايرة. ما تقوليش عافاك البساله. بساله. احترم عافاك راسك. ما تقوليش بساله. بساله، انت ما كتحترمش، انت لا. ما كتحترمش لا الضيف ديالك، انت ما كتحترم حتى شي حد، انت اناني باغي تطلع المشاهدة ولا ما عرفت شنو باغي دير باش تبان انت هو الواعر. داكشي راه قديم. حشومه عليك تهيني. لا بالخبرة ديالك. لا نهينك لا، انا. حشومه تهيني. لا نهينك. انا ما هنتكش. لا هنتينا بجوج، هنتيني انا وفاتي. انا معاها هي، انت مالك؟ والله الا شيطان، اقسم بالله العلي ما تقوليش العظيم. الشيطان الله يرحمك. شيطان في صفة انسان. حشومه عليك، حشومه عليك. لا حول ولا والله الا حشومه عليك تريبي لي انا حفلة. لا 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 لا، انت bipolaire ولا عندك شي مرض؟ واش انت بعقلك؟ شنو بغيتي دابا؟ ها؟ شنو بغيتي؟ ما لا بغيتك تكملي معايا الحلقة. واش انت حمق؟ اش غنكمل؟ شنو غنقول انا وياك؟ واش انت كتكون مشرا شوية كتولي ظريف؟ انا ما فهمتش التخربيق. واش عندك جوج شخصيات؟ وكيف ما ديما شعل العوافي كيشعل العافية وكيقلب كيفاش يطفيها. مراد قنع الضيفه ديالو انها ترجع وتكمل البرنامج. ما هادشي عافاك. انا بدا نولي نشوفك في دوك مواقع التواصل الفهامات وتتهضر على الناس وداك الشيء. غنقول هادشي كذوب. حسيت بك بحال حتى انت متفاهمه معاه. لا حول ولا قوة الا بالله. اصاحبتي كتشوفي كيبهدل فيا ايتو، وما عرفت علاش اتفقتي انت وياه قبل مني. انت انا جيت انا الثانية. واش كتهضري بصح؟ لا حيت هادشي انا جاني ماشي عادي، ما يمكنش السيد يهضر معايا بحال هكا. وشنو انا غنقول؟ ما عرفتش حيت نتوما كنتو قبل مني. وشنو انا غنقول الا انا ما عرفتكش؟ bien sûr باش تهبطي بيا. علاش غادي نهبط؟ ما عرفتش، ما عرفت. وزعما انت كنعتبرك صاحبتي. لا دابا انت فكري بالعقل. انا السيد عمرو ما دار فيا هاد الحالة حتى جيتي انت وكنتي قبل مني يا صاحبتي. والله العظيم ما كاينش. لا لا غير خرجي من روندتك كليلة. والله العظيم ما كاين شي حاجة. لا حيت ما يمكنش السيد يدير معايا هاد والله العظيم الحالة. واش كتعرفيني انا غادي ندير بحال هاد الشيء؟ عمرك شتي بحال هكا؟ انا ما تنعرفوش مزيان، ما عمرني مشيت للبرامج ديالو، كنعرفو كفنانه. لا ما كيبان يمكنش. ليا فنان. لا انا هاد الشيء ما دخلش ليا لراسي، ما يمكنش. وليات. علاش غادا دابا؟ ماشي هاد الشيء ما كليلة. donc كاينه شي حاجة، ها علاش درتي بحال هكا؟ لا قلتي واحد الكلمة. اشنو كليلة. قلت؟ اشنو قلت؟ تعقلي عليا. لا. عقلتي واحد النهار جيت نتصور انا والوالدة ديالي معاك وهنتينا ودفعتي الوالدة ديالي. فين هادشي؟ نسيتي عقلت، ولكن انا راه ديما ننساهاش. الوالدة ديالي عامين وهي ضرها في قلب هاد القضية. فين هادشي؟ فين؟ الله يرحمها ويوسع عليها. فين هادشي؟ فين يعني؟ سمحي لي ولكن هاد اللقطة نراه عاقلة عليها مزيان. دابا انا تلاقيت معاك انت ودفعت أيه. ماماك. دفعتي الوالدة ديالي. انا علاش غادي ندفع مرا كبيرة؟ ماشي كبيرة هي بزاف، باقا jeune. تقدري ديريها كليلة. دفعتيها حيت مدات كليلة. يديها عليك كليلة. وحاولت تعنقك وتصور لا، لا، معاك. تقدري تكوني شوف، متعصبه. انا نقول لك واحد القضية، الرجال اللي كيجي يحط يديه كندير له بحال هكذا وبادب، مرا ما يمكنش نحيد لها يديها وما يمكنش. دفعتيها. دفعتيها. انا ما حاضر. نقدرش، الله يهديك، اش تكوني غنقدر؟ معصبة ولا شي حاجة ولا ما نديرهاش والله ما حتى لا نديرهاش. دارتها سمحي لها، واش طلبي منها المسامحة. المسامحة يعني انا كنقول لك انا ما درتهاش ياك، ولا كانت شي حاجة شادها في خاطرك عليا انا كنطلب منك. تقدر تكون اختك، راه اختك حتى هي تقدر ديرها. لا ما كايناش اختي، ما كتجيش. حيت كيتشابهوا هما راه خواتات، كاينه كليلة وكاينه ديمنه. لا لا ما ديرهاش. اللي قبيحة هي كليلة والاخرى هي كليلة وديمنه زعما ماشي انا زعما عارفه راسي مزيان اش كنقول. الوالدة ديالي ماتت وهي متاثرة بهذه القضية. لا ما كايناش. شوفي. والله اختي ما كاينه هاد الهضرة هادي. شوفي انا ما يمكنش ندفع شي مرا كبيرة. والله اختي ما انا. شوفي فيا واش متاكدة؟ واش والله ما انا، اقسم بالله ما انا، والله العظيم ما انا، ما نديرهاش هادي، والله العظيم ما انا، ما يمكنش. شوفي هادشي اللي كتقولي راه مستحيل نديرو، مستحيل. كاينه كاينه والله ما ندفع لك امك. هادشي كاينه كاينه والله ما كاين، ماشي زعما حتى هاد الناس ما كايناش هاد الهضرة مراد، ما كايناش. علاش ندفع مرا؟ انا كنكون طالع ليا الدم كنخرج في الزنقة وكنهضر مع الناس باش تقولي لي امك بحال هكذا، راه هادشي كيضر في القلب. وحق الله الا الهضرة ديالك لا اثرت فيا قسما بالله. وشوفي كوني متاكدة راه كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، شي غلط، راه ما يمكنش نديرها. صافي صافي. لا حول ولا قوة. والله ما انا قسما بالله العلي العظيم. طلبي ربي اللي يسمح لك، انا حق امي راه ما غاديش نضيعو. لا صافي اليوم غادي نفريها معاك. شوف السي عزابي طلقني عاد. ضيفنا حنايا في برنامجنا غادي يكون حاصل. والله العظيم ياك ما قدرتش نختم هذه الحلقة لان بغيت غير نعبر لك درجه ال tension ديالك. هادشي كله تمثيلية، اسمحي لي انا مزاوج فيك، ما تخلطيش عليا. بينتي بانك انسانه حقيقية، وهاد السيدة هادي fan ديالك وجات حاضره. كنعتذر منك بزاف، دموعك غاليين اختي كليلة، دموعك غاليين بزاف. كليلة بونعيلات من الفنانات الراقيات اللي كيشرفوا المغرب وكيشرفوا المغاربة. هذا فقط درجه الصبر ديال كليلة بونعيلات كنا كنقيسوا فيها وال tension. سمح لينا بزاف، انا حشمان منها وما قدرتش نشوف ليها في وجهها، واللي تامر عليها في هذه الحلقة هذه اولا هو الجمهور اللي معنا هنا، واللي تامر معاها رقم 2 فاتي جمالي معنا. تحية النجمة المغربية كليلة بونعيلات. تشافي يستشهد بزيدان ويضيف برشلونة أحبط ريال مدريد. أبدى تشافي هرنانديز مدرب برشلونة خلال مؤتمر صحفي الأحد اعتقاده بأن تنازل ريال مدريد عن لقب الدوري الإسباني في كرة القدم هو بسبب الموسم الرائع للفريق الكتالوني. وخسر ريال مدريد حامل اللقب على أرضه أمام فياريال 3-2 يوم السبت. ويمكن لبرشلونة المتصدر أن يوسع الفارق عن غريمه الملكي إلى 15 نقطة في حال فوزه على ضيفه جيرونا الاثنين. ورغم هذا الفارق الكبير بالنقاط، جاءت خسارة ريال مدريد بعدما اكتسح برشلونة برباعية نظيفة الأسبوع الماضي ليبلغ نهائي كأس إسبانيا. وقال تشافي: لا أعرف ما إذا كانوا قد توقفوا عن العمل أم لا، ولكن إذا فعلوا ذلك فهذا بفضلنا. وأضاف: يوم الاثنين من المهم زيادة الفارق إلى 15 نقطة، لن يعني أن أي شيء مضمون، لكنه سيكون فارقا مذهلا. لا يهمني أن يفعل ريال مدريد شيئا أو لا، ما يهمني هو ما نفعله نحن. ويخوض ريال مدريد نهائي كأس إسبانيا أمام أوساسونا، وسيواجه تشيلسي الأربعاء في ذهاب في ربع نهائي دوري أبطال أوروبا. وأردف تشافي إنه يعتقد أن فوز برشلونة بالدوري للمرة الأولى منذ العام 2019 سيكون إنجازا رائعا يحاول البعض التقليل من شأنه. وأضاف: الفوز بالدوري الإسباني أمر مذهل، الفوز بالدوري يمنحك الاستقرار. وتابع: أذكر مدرب ريال مدريد السابق زين زيدان بعد فوزه بدوري أبطال أوروبا قائلا: إن الهدف كان الفوز بالدوري الإسباني، يتم التقليل من شأنه أن الفوز بالدوري بالنسبة لنا سيكون أمرا استثنائيا.